اسمع، اليوم حاوزوني من الخدمه، راني ما نسواش، اللي يجي حاوزني، ما عنديش كاع قيمه، على بالك. فريد، شوف، دوك نحكي لك حكاية وانت ادي منها العبره. واحد السيد كان يمشي لقى ساعه، ساعة قديمة بزاف. من لقاها؟ كيفاش هذه من لقاها؟ انا ما على باليش، قلت بالك تاعي ولا زعما طاحت ليه. السيد ما يسكنش لهنا. الحكاية هذه ما تبع الحكايه. فريد داها راح يبيعها، سومها في ال marché، شحال مدولو؟ 100,000 برك. لا غير صح، 100,000 برك. الحكاية هذه اللي حكيتها لي دوكا فيها 1000 عبره. البغرير مزيت كاع، اقسم بالله يا راس الطوبه. مازال ماك اماك هاوشني، نسيت، تلفت لي كاع وجيت نهضر فيها. ريت السيد حوس على الساعة في جوجل، ها قطعه اثرية مفقوده. وين داها؟ داها للمتحف. شحال مدولو؟ 3 ملاير. ايوه فهمت، السيد حشاها لهم، باع لهم ساعة ب 3 ملاير. لا لا فريد، لا لا، عبره معناتها لازم تحوس على البلاصة اللي الناس يعرفوا فيها قيمتك. ما الساعة في ال marché ما عرفوش قيمتها، بصح في المتحف عرفوا قيمتها. كيما الساعه، والله غير فهمت، c'est bon. لازم كيما الساعه، لازم انا تاني كنروح للمتحف باش يعرفوا قيمتي. كاينه، ايوه، لازم تروح للمتحف يا الدندو، هذه هي. قلت لك باللي فهمت، ماشي لازم تروح للمتحف. عمباك تلفتها لي، وش ندير؟ بيع سوايع، فهمتها، نبيع سوايع. لا لا فريد. خلينا ناكل البغرير انا من الاخر. فريد، لازم تروح تبدل. راح نبدل، ماشي تبدل حوايجك، لازم تبدل environnement. انا هذا environnement ما عنديش. برزو كيف نبدلو؟ ما فهمتش. اسمع، السيد هذاك اللي لقى الساعة مين لقاها زعما؟ اسمع، البغرير هذوك التقابلي في البغرير كيفاش يتقبوه يا خو بزاف.